السلام عليكم. المحاضرة دي المحاضرة اللي هي فيها الديزنيا وكاف وهيموبتسس اللي هما 3 من الريسبيراتوري سيمبتومز، مهمة ليك في النظري ومهمة ليك كمان في العملي. لو اتسألت سؤال كده أو سؤال كده تعرف ترد منها. أول حاجة ديزني اللي احنا بنسميها بالبلدي shortness of breath. خلي بالك انت لما تيجي تاخد history بيقولك أول حاجة خد ال complaint of the patient، شكوى المريض. ودايما اقول لك الكومبلين اوف ذا بيشنت ان هيز اون ووردز، بكلماته اللي هو بيستخدمها. يعني ما ينفعش عيان يقول لك انا حاسس يا دكتور ان انا عيني اصفرت تقوم تقول له جوندس، لا، اسمها yellowish discoloration of the eye. انا حاسس يا دكتور ان انا طلعالي ماس في رقبتي فما تروحش تقول ان هو عنده مثلا cystic swelling، لا، في ماس in the neck زي ما قالها بالظبط. عيان الديزني مش هيقولك انا عندي ديزني، هيقولك انا حاسس ايه بين ان نفسي قصير، shortness of breath. فالديزنيا دي هي shortness of breath بنختصرها اس او بي. ومعنى كلمة ديزنيا هي awareness، انا حاسس بنفسي. يعني انت وانت قاعد عادي ما بتحسش بنفسك، مش عارف بتنهج، يعني اللي هو النهجان ده معناه انك انت حاسس بنفسك، فده هو الديزني. فawareness او difficulty of breathing with or without tachypnea. يعني مش شرط اكون انا تاكيبنك لكن عندي difficulty of breathing او awareness. عارف اللي بيشربوا سجاير تلاقيهم طول الوقت قاعدين عاملين ازاي؟ هتلاقيهم قاعدين انت تسمع صوت نفسهم، هم حاسين بيه. التاني بيتكلم كلمتين بعدين بينهك شويه. لما تيجي تقيس نفسه تلاقيه عادي، الريسبيراتوري ريت بتاعه عادي، هو الريسبيراتوري ريت النورمال بتاعه من 8 ل 16. حلو. فانت تلاقيه نورمال، بس هو في اويرنس او في صعوبة في التنفس. طيب الميكانيزم بتاعت الديزنيا، بص يا سيدي، هو احنا اصلا بنتنفس ليه؟ احنا بنتنفس عشان الاكسجين اللي انت بتتنفسه يدخل جوه اللنج، فلما يخش جوه اللنج تقوم تحطه على الدم وتبعته للقلب عشان القلب يقوم يضخه لايه؟ للجسم. تمام كده؟ تمام. يبقى انت بتعمل 3 عمليات مع بعض، بتعمل انك انت تاخد هواء ودي اسمها ventilation، وبعدين انك انت تحط الدم او تبعت دم لللنج عشان تحط عليه الاكسجين ودي اسمها perfusion. واخر حاجة انك تركب اكسجين على الدم ودي اسمها diffusion. يبقى انت عندك ventilation ادخل اكسجين لللنج، perfusion ادخل دم لللنج، اركب الاكسجين على الدم دي اسمها diffusion. مين المسؤول عن الفنتليشن عندك؟ التريكيو برونكيال تري، تمام. او لو انت عندك extra pulmonary structure نتكلم عنه دلوقتي. يعني extra pulmonary structure، واحدة حامل فبطنها كبيرة ضغط على اللنج، هو الكلام ده كله بره اللنج تيشو، لكن هي ضغط على اللنج فمش عارفة تاخد نفسها. او مشكله في اللنج تيشو نفسها، واحد عنده مثلا كونسوليديشن في اللنج او عنده اسمه ده لنج فايبروزز وكده، ففي حته في اللنج مش شغاله ما بتدخلش هواء. مشاكل البرفيوجن غالبا دي بتاعه القلب. القلب عنده كاردياك بروبلم، في هارت فيلير، او البلد نفسه، واحد عنده انيميا مثلا فالدم اللي واصل مش كتير، او بلاد فيسل، واحد عنده جلطة مثلا فالدم كمية الدم اللي واصل عن طريق بلاد فيسل قليل. والديفيوجن مشاكل في اللنج تيشو نفسها او الالفيولاي او البلاد فيسل. طب تعالى نتكلم بقى على الاتيولوجي بتاعت الديزني. ايه اللي يعمل ديزنيا؟ يا مشاكل في اللنج، سواء بقى المشاكل دي مأثرة على الفنتليشن او مأثرة على الديفيوجن مش مشكلة، المهم مشكلة في اللنج ريسبيراتوري كوزز، يا كارديو فاسكولار اللي اغلبها هتبقى مشاكل متعلقه بالبرفيوجن، القلب مش عارف يوصل دم لللنج، يا اما مشاكل بره خالص التشست والابدومينال وول، دي هنتكلم عنهم في الاخر، وجنرال كوزز. تعال نتكلم على اول حاجه على الريسبيراتوري كوزز. الريسبيراتوري كوزز ممكن تعال نبدا من فوق لتحت. اول حاجه الهواء بيخش على اللارynx، فاللارynx لو واقف فيها حاجه فورين بادي فيها ايديما، تيجي منين ايديما اوف ذا لارynx؟ في laryngitis inflammation، laryngeal spasm بتحصل كده ساعات فجأة، أو بتحصل الناس اللي عندهم أمراض نيوروباثيك، أو لو في laryngeal tumor لا قدر الله. بعد كده التريكيو برونكيال تري، أشهر سبب للديزنيا في التريكيو برونكيال تري وأشهر سبب أنت تبقى عارفه في البطنة هو السي او بي دي اللي هو الكرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز، most common cause of dyspnea in smokers. طيب هو عبارة عن إيه؟
ده السي او بي دي ده عباره عن ميكس ما بين امفيزيما. امفيزيما دي ان الالاستيك تيشو بتاع اللنج اتفرقع، فبقت اللنج عامله زي الشراب. عارف الشراب اللي انت بتلبسه كده لما تقعد تغسله فترات كتيره وتستخدمه كتير بيبدا الاستيك بتاعه يفك؟ هو دي الامفيزيما. فاللنج مش شغاله كويس، مش بتاخد هواء كويس. يعني اوعى تفتكر ان هي عشان كبرت في الحجم كده فهتستوعب هواء اكتر، لا. فهي عباره عن ميكس ما بين امفيزيما وبرونكايتس، انفلاميشن في البرونكاي. حد عنده برونكيال ازمه، برونكايتس، انفلاميشن في البرونكاي عادي. برونكيولايتس، الفرق ما بين البرونكايتس والبرونكيولايتس: برونكايتس انفلاميشن في الميجور برونكاي اللي هي دول، انفلاميشن هنا. البرونكيولايتس هو انفلاميشن في التشعبات الصغيره دي. يفرق في ايه؟ البرونكيولايتس اخطر واعنف شويه وبيجي في الاطفال اكتر، اللي هو البرونكيولايتس اللي هو ده. ماشي. او برونكيكتيسس. برونكيكتيسس دي معناها ايه؟ حصل دايلاتيشن في البرونكاي ففقدت القدره على اداء وظيفتها. دي كده مشاكل في التريكيو برونكيال تري. بعد كده دخلنا في اللنج تيشو نفسها، فاقول لك بارينكيمال كوزز، يعني مشاكل في اللنج تيشو. في بقى نيمونيا، اي ار دي اس. الاي ار دي اس حاجه اسمها ادلت ريسبيراتوري ديستريس سيندروم، ودي بيبقى معناها الالفيلاي معبيه ميه جواها، فلويد ان الفيلاي. فانت تخيل الالفيلاي اللي المفروض هي مكان الايه، مكان الاكستشينج، مكان ان احط الاكسجين على الدم، دي مليانه ميه، ففقدت وظيفه الديفيوجن بتاعها. في الفيلر كولابس. ماشي. لاي سبب من كان بقى الالفيلاي مقفوله كولابسد. في تيومر، في فايبروزس، في انترستيشال لانج ديزيز. الانترستيشال لانج ديزيز دي ان في مواد بتترسب في الانترستيشن بتاع اللانج، زي مرض خدتوه في الباثولوجي السنه اللي فاتت اسمه سيليكوزس كده. في سيليكا بارتيكلز مترسبه في اللانج، فاللانج مش عارفه تاخد راحتها. مشاكل في البلورا اللي حوالين اللنج، بلوريزي اللي هو الانفلاميشن اوف ذا لنج، افيوجن، في بلورال افيوجن، ميه متجمعه حوالين اللنج. في هيموثوركس، دم متجمع حوالين اللنج. نيوموثوركس، هواء على في البلورا فضاغط على اللنج. او امبايما في باس. طب الكارديوفاسكولار كوزز هي مشاكل كاردياك بقى، اي مشكله في القلب، سواء اسكيميا، اسكيميك هارت ديزيز، فالفولار هارت ديزيز، زي الميترال ستينوزس. ايه الميترال ستينوزس ده عشان تبقى فاهمه؟ انت عارف ان انت عندك الهارت كده فور تشامبرز. فور تشامبرز دول هم الرايت اتريوم، رايت فنتريكل، ليفت اتريوم، ليفت فنتريكل. ما يهمنيش دلوقتي الليفت اتريوم ليفت فنتريكل، انا المفروض عارف ان الرايت فنتريكل ده هو اللي هيطلع لفوق كده عشان يوصل لمين؟ يوصل الدم لللنج. فانا اللي عندي ما بين الرايت اتريوم والرايت فنتريكل في صمام هنا اسمه الميترال فالف. الميترال فالف ده، سوري، اسمه ترايكاسبيد فالف. الترايكاسبيد فالف ده لو باظ الدم هيرجع على الرايت اتريوم يعمل لك رايت سايدد هارت فيلير. طيب على الناحية الشمال من القلب ما بين الليفت اتريوم والليفت فنتريكل في عندي مايترال فالف. المايترال فالف ده لو باظ الدم هيرجع فين؟ هيرجع على اللنج، اللنج تتملي دم، فقدت القدرة على أداء وظيفتها. يبقى الفالفولار لانج ديزيز اللي هو على فكرة الاستينوز معناه إيه؟ إن الفالف قفل، فما بقاش الدم نزل لتحت، الدم عمال يتحوش فوق وعمال يطلع على اللنج. كارديوميوباثي، عضلة القلب مش شغالة، هارت فيلير. يعني هو هنا بيشرح لك بقى ان الفالفولار هارت ديزيز بيعمل كارديوميوباثي، بيعمل هارت فيلير، بيعمل بالمونري كونجيشن، اللنج بتبقى محتقنه بالدم. فاسكولار كوزز زي ايه؟ في بالمونري امبوليزم ماسيف. في عندك البالمونري ارتري المفروض اللي هو بيستقبل الدم من اللنج على من الهارت على اللنج، فيه جلطه كبيره سداه. او بالمونري هايبرتنشن، الضغط عالي جدا فمش عارفه ازق الدم فيه. ممكن يكون مشاكل بريكارديال، في بريكارديال افيوجن او في بريكارديال فايبروزس. طيب مشاكل في الشيست وول او ابدومينال كوزز: واحد عنده اكستريم اوبيزيتي. اكستريم اوبيزيتي فبطنه قد كده قدامه مترين قدام، طبعا ده ضاغط على صدره بالذات وهو نايم، ما بيعرفش ينام كويس. كذلك الحامل نفس الفكره، بطنها كبيره فما بتعرفش تنام كويس والحمل ضاغط على اللنج. في حاجه اسمها كايفو سكوليوزس. كايفو سكوليوزس اللي عنده انحناء في العمود الفقري. الانحناء في العمود الفقري ده خلي بالك، هو العمود الفقري برضو وضعه وهو ثابت كده مخلي لك الشيست له حجم عامل زي الصندوق، حاطين فيه اللنج براحتها، اللنج تدايليت يعني تدايليت وتكولابس براحتها. لما بيحصل كايفوسكوليوزز الصندوق ده شكله بيتغير، بحجمه بيصغر، حجم الشيست كله بيصغر، فبالتالي الانسان ما بيعرفش ياخد نفس.
لو في اسايتس نفس الكلام، الاسايتس الاديمه ماليه البطن. لو في فراكتشر دريب بيعمل سيفير بين اولا. كمان انت الفراكتشر دريب ده بيمنع اللنج انها تنتفخ بزياده، لان العيان لما بيجي ياخد نفس بيحس انه لو نخد نفس بزياده اللنج بتاعته هتبقى ايه؟ هتبقى بانكتشرد، هتتخرم من الريب المكسور. في جنرال كوزز بقى، الانيميا والشوك، الهيموريج، الهايبوكسيا. الانيميا ما احنا لسه قايلين المحاضره اللي فاتت معناها نقص اكسجين، الشوك معناها ما فيش دم يعني ما فيش اكسجين، الهيموريج كذلك ما فيش دم ما فيش اكسجين، الهايبوكسيا ما فيش اكسجين. اي حاجه هتقلل تسبب نقص الاكسجين هتشغل لك الريسبيراتوري سنتر، فتلاقي العيان بقى تاكيبنيك، يعني معدل نفسه زاد. وده احد تعريفات الديزنيا. في عندك حاجه اسمها ايه؟ ثايروتوكسيكوزز، الثايرويد جلاند بتطلع هرمونز كتير، ده بيزود معدل الريسبيراتوري. هايبر دايناميك سيركيليشن برضو بتعمل ديزني. دايابيتيك كيتو اسيدوزز، ليه دايابيتيك كيتو اسيدوز بتعمل ديزنيا؟ دايابيتيك كيتو اسيدوزز دي بتيجي للاطفال الصغيرين اللي عندهم سكر، اللي هو الدايابيتس ميليتس. هم عندهم دايابيتس ومش ياخدوا انسولين. حلو. ودلوقتي الجلوكوز كله موجود في الدم ومش بيوصل للبرين. البرين محتاج سورس اوف انرجي، بيضطر يصنع حاجه اسمها كيتون بوديز، بيصنعها ولكن ما بيعرفش يستخدمها برضه. بيحاول يستخدمها لكن ما بيعرفش. فالكيتون باديز دي تقعد تزيد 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 في الجسم لغايه ما العيان يخش في كوما. حلو. فبنسميها دايابيتيك كيتو اسيدوزز او دايابيتيك كيتو اسيدوتيك كوما. الكيتون باديز دي عباره عن اسيد. حلو. ان الجسم عايز يتخلص من الاسيد ده فيعمل ايه؟ بيستيميوليت الريسبيراتوري سنتر. انا لما هقعد اتنفس كتير، مع كل نفس بتخرجه انت بتخرج كربون دايوكسيد، الكربون دايوكسيد ده عباره عن اسيد. فانا بتنفس كتير عشان اخرج اسيد بدل الاسيد اللي عندي في الجسم عشان ما يحصليش سيفير اسيدوزز. حلو. يعني عندي دلوقتي ميتابوليك اسيدوزز، الكيتون بادي الزايده، فالجسم بيكمبنسيت انه يزود معدل التنفس. طيب انواع الديزنيا، في منها الاكيوت ديزنيا اللي بتيجي فجاه، ودي غالبا فورين بادي بالمونري امبوليزم، حاجه حصلت فجاه يعني. او كرونيك ديزنيا اللي قاعده بالشهور، ودي غالبا في عيانين السي او بي دي. وده العيان التشست الوحيد اللي هيجي لك في امتحان البطنه الاوسكي. لو جالك عيان اوسكي تشست ولقيت مكتوب فيه فوق اكزامين تشست، او لقيت لك مكتوب تيك هيستوري ديزنيا، يبقى انت خلاص عرفت ان اللي قدامك ده بنسبه 99% واحد بيشرب سجاير عنده سي او بي دي. هم ما بيجيبوش حاله تانية في التشست لسنه رابعه غير دي. في بقى حاجه اسمها اكيوت اون توب اوف كرونيك، ده واحد عنده كرونيك، مشكله كرونيك اصلا، ولنفترض عنده سي او بي دي، لكن مره واحده حصل له ايه؟ worsening of the chronic symptom، او الكرونيك بريثلسنس اللي عنده، هو طول الوقت مش عارف ياخد نفسه، لكن فجاه لقى نفسه مش عارف ياخد نفسه خالص. ده acute on top of chronic، وده بيبقى محتاجه exacerbation. يعني مثلا هو كان عنده سي او بي دي وجاله دور انفلونزا شديده فضيعته تماما. الجريدز اوف ديزني دي مهمه جدا، زي الجريدز اوف هارت فيلير كده بتاعت النيويورك هارت اسوشيشن اللي احنا اتكلمنا عنها، اللي هي في الهارت فيلير اللي سميناها النيها، نيويورك هارت اسوشيشن. دي كانت بتاعت الايه؟ بتاعت الهارت فيلير. في عندي برضو جريدز اوف ديزني. جريد زيرو مفيش اي مشاكل خالص، no troubles except strenuous exercise، دي هتلاقيها عند اغلبنا. اللي هو احنا الناس مثلا اللي في مستشفى الباطنه، لو بقى هما في السادس والسابع قرروا يطلعوا بالسلم مش بالاسانسير، تلاقيهم من الدور الرابع بداوا يموتوا. ماشي، انتوا لما تروحوا الاطفال ان شاء الله، الاطفال الوحدات بتاعت مستشفى المنيره فين؟ في السادس والسابع والثامن. فانت والاسانسير بطيء جدا، فانت عشان تلحق السكشن قدامك انك انت تطلع السلم، وهتوصل متاخر برضه لانك انت بيبقى من على الدور الثالث بتبدا ديزنيا بقى شديده وكانك عندك 80 سنه. ده جريد زيرو. جريد 1 shortness of breath بدأ يظهر بقى on hurrying or walking up a slight hill. لو انا طالع منحدر بسيط، زي ايه منحدر بسيط؟ كوبري الجامعه. اللي حد فيكم بيعدي من على كوبري الجامعه لو جربه مشي هيحس ان الكوبري مش ستريت، لا ده هو طالع لفوق. هو طالع على الكوبري يحس ان هو مش عارف ياخد نفسه، ده كده مبروك انت عندك جريد 1 ديزني. جريد 2 walk slower than others or have to stop for breath. دي بقى تلاقيها بيشربوا سجاير اكتر. انتوا مثلا مجموعه 5 6 واحد فيكم بيشرب سجاير، وقررتوا ان انتوا عايزين مش هتجروا بس هنمشي بسرعه عشان نلحق السكشن، عايزين ناخد الغياب، تلاقيه هو ماشي على مهله، او كل شويه يقف يقول لكم ثانيه واحده ناخد نفسي. ده جريد 2. جريد 3 stop for breath after walking a few minutes، لو ماشي عادي
يعني جريد 2 كان هنا بيبقى ماشي بطيء شويه، لو الناس ماشيه سريع هو ماشي بطيء. جريد 3 ده ماشي عادي، بيستوب فور بريث وبيمشي فور a few minutes. جريد 4 بقى ده shortness of breath on leaving the house or dressing. ده قايم يلبس اصلا هتلاقي بتاع الجريد 4 عمال ايه طول الوقت. ده مثلا عيان البلمونري ايديما بالذات، لو حد فيكم شاف عيان البلمونري ايديما في مستشفى الباطنه، هتلاقيه طول الوقت قاعد كده، طول الوقت لا مش عارف ياخد نفس. ده كده المين الديزني. تعالى بقى نخش على الكف. الكف هو explosive expiration، هو نوع من انواع الاكسبيريشن انك انت بتخرج هواء لكن بشكل اكسبلوسيف. خرجتها مره واحده. ايه هدفها؟ بنضف التريكيو برونكيال تري، فهو بروتكتيف ميكانيزم، حاجه ربنا خلقها عشان يحميك، عشان لو في حاجه في التريكيو برونكيال تري تتنضف. عشان كده لما بيخش الاكل في زورك انت بتعمل ايه؟ بالكح عشان تخرجه. ليه بيحصل كف؟ ان في حاجه اثرت على الكف ريسبتورز، عملت لها اريتيشن. الكف ريسبتورز موجوده فين؟ موجوده في اللارynx، موجوده في السوبرا جلوتس يعني ورا في اخر اللسان، موجوده في التريكيا، موجوده في البرونكاي. المهم ان الكف ريسبتورز دي اول ما في حاجه تضايقها تقوم تبعت للفيجاس نيرف. الفيجاس نيرف يروح يبعت للكف سنتر اللي في المخ. بعدين الكف سنتر يبعت اشاره عن طريق الفرينيك نيرف اللي هو بيروح للدايافرام، ويبعت اشاره عن طريق الفيجاس برضه عشان نروح نشغل الاكسبيراتوري ماسلز اللي هي الدايافرام هيشتغل بالفرينيك، واللارynx والتراكيه والبرونكاي يشتغلوا بالفيجاس. نقول للدايفرام كنت كونتراكت، وكل الحته المنطقه دي تكونتراكت، فنقوم نديها واحده هواء سريعا لبره. طيب other areas of cuff receptor، الاير كانال، الميدل والانر اير كانال. دايما تلاقي الاطفال الصغيرين لما بييجوا يعوموا ساعات الميه تخش في ودانهم، تلاقيه اول حاجه بيعملها ايه؟ بيكح. تمام. البلورا والبريكارديوم، الدايفرام، الاستومك، الاسوفاجس. هقول لك برضو دليل على الاستومك ان فيها كاف ريسبتورز دول. لو انت عندك حموضه شديده ريفلكس مثلا، ساعات تلاقي نفسك ايه؟ اوتوماتيك كده تلقائيا بالكح لما يبقى عندك حموضه شديده. ده برضو بسبب ان الحموضه بتirritate الكاف ريسبتورز. الكلاسيفيكيشن، في عندك اكيوت كاف. الاكيوت كاف دي اللي هي الكاف المستمره بقى لها 3 اسابيع. سب اكيوت من 3 ل 8 اسابيع، لو اكتر من 8 اسابيع تبقى كرونيك. على فكره الحاجات دي مهمه، لانه بيقعد يجيب لك مثلا، ممكن يجيب لك كيس 130 سطر، وفي النص يقوم رامي لك كلمه اصل هو قعدت عليه الكف دي 5 اسابيع، ويقول لك نوع الكف ايه. يبقى 5 اسابيع يبقى الكف دي سب اكيوت. الكف قسمتها ده من ناحيه الانست، قسمتها من حيث الاكسبكتوريشن. هل فيها ميوكس، سوري، هل فيها سبيوتم قصدي، ولا ما فيهاش؟ فبسميها دراي كف without a sputum، وبسميها productive كف يعني بطلع فيها السبيوتم. والسبيوتم انواع، في منه الميوكويد اللي هو السبيوتم اللي اغلبنا بيطلعوا البلغم العادي اللي بنطلعه عادي، لو احنا عندنا دور برد شديد شويه هتلاقيه دايما بيطلع عند السموكرز، دايما هتلاقي الكف بتاعتهم productive وفيها سبيوتم، لان الحاجات اللي في السيجاره بتعمل طول الوقت ايه؟ irritation للميوكس ممبرين، فطول الوقت الميوكس ممبرين عمال productive كف. بيريلانت ده في حاله بكتيريال انفكشن، واحد عنده نيمونيا بقى شديده تلاقي عنده بيريلانت ديسشارج. فراثي يعني طالع عبر غاوي. واخيرا كيزيوس ده بقى اللي هو التي بي. ايه اسباب الكف؟ اسباب الكف غالبا الكف بيبقى عباره عن irritation للكف سنترز زي ما قلنا. ممكن يكون respiratory causes، وحط اي حاجه، حاجه انت irritant، حاجه بتضايق الجهاز التنفسي زي السموك، زي الدست، زي البولن اللي هو حبوب اللقاح، زي الفيت هير شعر الحيوانات، زي الايس انهبيتور. الايس انهبيتور لو فاكر قلت لك ده دواء بيعالج الضغط وبيعالج الهارت فيلير، لكن في ناس كتيره بتكرهه ليه؟ لانه بيعمل دراي كف. دراي كف رخمه. حلو، تلاقي انت عارف يعني، انت لو خيرتني مين دراي ارحم شويه عند العيان، البرودكتيف كف. لان البرودكتيف كف الميوكس في حد ذاته اللي هيطلع في السبيوتم ده هيعمل لك ايه؟ تليين لزورك. انما الدراي كف ده ممكن تحس ان هيجيب لك شرخ في التراكيه من كتر ما هو عنيف وعلى حته دراي. طيب ممكن تكون حاجة عاملة irritation في الفارنكس واللارنكس، فارنجايتس، تونسلايتس، لارنجايتس، في فورين بادي. مشكلة في الاير واي اللي هي البرونكاي والتريكي برونكيال تري، في عنده برونكيال ازمة، برونكيكتسس، برونكايتس، كل الحاجات شبه بعض. ما تحفظش غير الحاجات الايه المميزة زي الايس انهبيتور دي، انا عايزك تبقى عارفها. لكن لارنجايتس وبرونكايتس وتراكيايتس والكلام ده كله انت عارفه يعني، مش محتاج تفكير.
طيب ممكن مشاكل في اللنج، نيمونيا وTB وواحد عنده SLS دي، يعني دي حاجة اسمها shrinking lung syndrome، سيبك منها، بس بيبقى عبارة عن كأن في abscess في اللنج، abscess وإمبايما مع بعض، ما علينا سيبك منها. COPD طبعًا ده على رأس القائمة المفروض تحطه بسبب الsmoking والكانسر. بلورا، أي بقى ما هو اللي هيعمل ديزني هيعمل كاف غالبًا، يعني في أغلب الأحوال ما فيش حاجة جديدة بالنسبة لنا. ممكن يكون الirritation ده بسبب حاجة extra pulmonary، حاجة عاملة irritation من برّه، زي مثلًا pulmonary congestion، heart failure، mitral stenosis، لسه حاكي لك القصة من شوية، الدم عمّال يتراكم على الleft atrium وبعد كده بيترمي للlung، فعلشان كده أنا مش عارف آخُد نَفَسي، الدم بتاعتي مليانة كلّها دم، الlung بتاعتي مليانة كلّها دم، فطبيعي الcuff centers يحصل لها irritation. pulmonary embolism، mediastinum، aortic aneurysm، لإن الaortic aneurysm كبير والأورطة برضه حواليها cuff receptors فممكن تirritate الcuff receptors، تلاقي العيان بيكح. طبعًا أنا آخر هَمّي الكحة اللي بتيجي للعيان. آآ by the way، حاجة زي الaortic aneurysm ده، أنت تفتكر هيبقى عند العيان dry cough والّا productive cough؟ طبعًا هيبقى عنده dry cough، لإنه طالما أنا ما عنديش inflammation في الrespiratory tract، المشكلة مش respiratory، غالبًا الcough دي هتبقى dry، لإن هي مجرد بس نتيجة من irritation للcough center. lymph nodes برضه كبيرة عندي فضاغطة أو عاملة لي irritation للcough centers. مشاكل ENT، حاجة اسمها post nasal drip، post nasal drip ده واحد عنده كل شوية الsecretions بتاعة النوز عمّالة تنزل على الpharynx والlarynx عنده، فمضايقاه، فكل شوية هتلاقيه بيكح. GERD لسه قايل لك اللي عندهم حموضة هتلاقيهم عندهم كحة برضه عشان الstomach فيها receptors. subphrenic abscess، subphrenic abscess دي abscess تحت الdiaphragm، ماشي، برضه بتعمل irritation للdiaphragm، والdiaphragm برضه من الحتت اللي فيها cuff receptors. في حاجات بقى central، الcentral دي معناها إيه؟ أنا ما جيتش ناحية الcuff receptors خالص، أنا رُحت للمخ ألعب في الcuff center نفسه. إحنا اتفقنا إن أنا عندي cuff receptor ده بيحصل له irritation، يقوم يبعت رسالة للمخ عن طريق الvagus، يقوم المخ يبعت إشارة للexpiratory muscle عن طريق الvagus وعن طريق الphrenic nerve. ساعات بقى تبقى المشكلة أصلًا من هنا، فالمخ على طول عمّال يشغّل الpathway ده من غير ما يستقبل إشارة من فوق، ودي دايمًا هتبقى dry cough، لازم تبقى dry cough يا جماعة، لإن المشكلة مش respiratory خالص. زي إيه؟ زي واحد عنده tumor ضاغط على الcuff center، فطول الوقت عمّال يكح، وعملنا له كل التحاليل والأشعة ما عندوش أي مشاكل خالص. الدكتور الشاطر بقى اللي هو يحط في آخر الdifferential diagnosis بتاعه إن ممكن يكون مشكلة في الدماغ، يروح طبعًا هو مش هتبقى الcough هي الsymptom الوحيدة اللي ظاهرة عنده، يعني هتلاقي عنده manifestation of increased intracranial tension مثلًا، هتلاقي عنده صوت مصدّع وعنده blurred vision، مش شايف كويس ومش عارف إيه، فأنت تعرف إن ضغط الCSF فوق عالي أو الدماغ فيها حاجة، تعمل له أشعة تلاقي إن هو عنده tumor، وللحظ أو لسوء حظه الtumor ده ضاغط على الcuff center. ممكن يكون عنده encephalitis اللي هو inflammation في الbrain. في حاجة اسمها hysterical cough. hysterical cough ده اللي هو إيه، حاجة psychological، أو عشان كده إحنا سميناها psychogenic. مثلًا في الyoung female، واحدة قاعدة هي وخطيبها في مكان رومانسي، عشا رومانسي، ولقت خطيبها قاعد بيلعب في التليفون وهي مش مدّيها أي انتباه، فتقوم تعمل نفسها بتكح على أساس إن هو ياخد باله منها، ودي هتلاقيها dry، وتلاقيها كمان barking cough، يعني شبه الbarking اللي هو صوت الكلب، ليه؟ لإنه تمثيل، الbarking cough ده تمثيل. وقال لك هو هنا for seeking attention، مش بس في الyoung والfemale، ممكن يبقى كمان في الchildren. مشهورة جدًا، طفل يعمل نفسه حَط حاجة في بُقّه أو حَط حاجة في بُقّه، يعني في أطفال كده تخصُّص إن أنا أجيب أي حاجة من الأرض أحطها في بُقّي عشان خاطر إيه، attention seeker وكده يعني. الcomplications من شدة الكُحّة ممكن يأثّر لي rib fracture، ممكن يحصل alveolar rupture، الlung تبدأ تتقطّع، يحصل emphysema، بس ده طبعًا في الكُحّة الشديدة جدًا، زي مثلًا كُحّة الTB. ممكن يحصل بُلّي rupture، ساعات الlung بيبقى عليها حاجة كده اسمها بُلّي، أكياس منفوخة كده، فالأكياس المنفوخة دي لو فرقعت تفرقع على البلورا تعمل pneumothorax. eye and facial congestion دي بالذات بتلاقيها في الأطفال الصغيرين، بُص على طفل صغير بيكح، تلاقيه وشه أحمر وعينه طلعت لبرّه، هيموت، تحس إنه وشه هينفجر من كتر الكحة الشديدة.
عشان كده بالذات الدراي كاف، الدراي كاف مقرفه. يعني البرودكتيف كاف انا احبها في ايه؟ اهو على الاقل البلغم بيطلع لك البكتيريا وبيعمل لك كليرنج للاير واي، انما الدراي كاف هي غباوه كده بس، مجرد كحه بس، فبتبقى مقرفه. اخر سيمتوم هنتكلم عنه هو الهيموبتيسيس. الهيموبتيسيس معناها ايه؟ expectoration of blood، بكح دم. بكح دم دي ممكن يكون blood streaks، يعني البلغم بتاعي فيه شويه خطوط من الدم، او large amount بقى اللي هو انا طالع من بقي كميات دم كتيره. ودايما الهيموبتيسيس ده هتلاقيه جاي من اللور ريسبيراتوري تراكت. عشان اقول ان هو هيموبتيسيس لازم يكون خارج من الايه، من تحت اللور ريسبيراتوري تراكت. ما انا ممكن مثلا بالغلط ادخل حته ازاز تعورني فين؟ في لساني، هتلاقيني برضو عمال اطلع دم من بقي. هل ده اسميه هيموبتيسيس؟ لا. ليه؟ لانه ده انجري فوق اللور ريسبيراتوري تراكت. فالاسباب ده هتلاقيها في لارynx، لارنجايتس، فورين بادي، ودي اشهر حاجه. تيومر ألسر اشهر سبب عامه. لو قالك اشهر سبب في الاطفال ديزني، اشهر سبب في الاطفال هيموبتيسيس، اشهر سبب في الاطفال كف، فورين بادي فورين بادي فورين بادي في كله. اير واي ممكن يكون برونكايتس، برونكيكتيس، برونكوجينيك كارسينوما. ولو انت جالك راجل كبير في السن فوق ال 60 سنه وعنده هيموبتيسيس، اترعب، لان دي ممكن تكون اساين اوف برونكوجينيك كارسينوما. بارينكيمال، واحد عنده تي بي دايما تلاقي عنده كيزياس سبيوتم، لونه اصفر وساعات بيبقى فيه دم. واحد عنده نيمونيا بالستاف او كليبزيلا، الستاف والكليبزيلا بتعمل نيمونيا، يعني نيمونيا صعبه جدا. جود باستشر سندروم، جود باستشر سندروم دي كانت مشكله في البلاد فيسلز لو تفتكر، كانت بتجيب لعين نفريتك سندروم، فتلاقيه اليورين بتاعه عنده دم وبيكح دم من فوق، عنده هيموبتيسيس وهيماتوريا في نفس الوقت. فاسكولايتس، حاجه اسمها فاجنرز جرانيولوماتوزيس، مرض مناعي برضه بيأثر على البلاد فيسلز. بالمونري امبوليزم، بالمونري او برونكيال انيوريزم. هو في حاجه اسمها بالمونري او برونكيال انيوريزم؟ عادي، ممكن يكون بلاد فيسل فيه انيوريزم في الحته دي فيفرقع جوه اللنج. لانج كونجيشن بسبب الهارت فيلير والميترال ستينوزس، حاجه شرحناها. واحد عنده هيمانجيوما، هيمانجيوما دي معناها بلاد فيسل الوول بتاعه مش متكون صح، فوارد انه يفرقع في اي وقت. فرق بينه وبين الانيوريزم ان الهيمانجيوما مش خطر لو فرقعت، انما الانيوريزم بيبقى في الاورطه مثلا. زي ما قلت لك كده، تخيل لو ماسوره الصرف الصحي بتاعه القاهره فرقعت مره واحده، القاهره كلها هتغرق. اسباب الهيموبتيسيس برضو ممكن يكون هايبرتنشن، واحد ضغطه عالي مره واحده فتلاقيه بيكح دم، وتلاقيه دم نازل من مناخيره ومن ودانه بيكح دم كده يعني. هيموراجيك بلاد ديزيز، يعني ايه هيموراجيك بلاد ديزيز؟ واحد مثلا عنده هيموفيليا، فهو عنده تندنسي انه طول الوقت يكح دم. دراجز زي الانتي كواجولانس، واحد ماشي على دواء اسمه ماريفان اللي هو هيبرين، فممكن لو الهيبرين ده اثر عليه يعمل له سيوله في الدم. هو ده دواء سيوله، فممكن يعمل له سيوله بشكل خاطئ لدرجه ان هو يبدا ينزل. طيب اهم حاجه بقى في الهيموبتيسيس الديفرنشال دايجنوزس. في حاجه اسمها ترو هيموبتيسيس وفولس هيموبتيسيس، دي هشرحها لك. وفي حاجه اسمها الفرق بين الهيماتيمسيس والهيموبتيسيس، اكتب لي على دي very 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 important. اوسكي بلس نظري. تعال نكمل على ترو والفولس هيموبتيسيس. الترو هيموبتيسيس اللي هو جاي من تحت الفوكال كوردز، ودايما بيبقى عباره عن ايه؟ بلاد تنجد سبيوتم، ودايما هتلاقيه maybe mixed with sputum، يعني ممكن يبقى نازل دم كده، في الاغلب بيبقى نازل دم بسبيوتم. وهتلاقي العيان غالبا عنده يا اما كارديولوجي ديزيز يا اما بالمونري ديزيز، والتشيست ريت بتاعه هيبقى ابنورمال. انما الفولس هيموبتيسيس دي مشكله في الابر ريسبيراتوري تراكت، زي ما قلت لك كده، واحد عنده اي حاجه، كلفه تعور في زوره فبيكح دم كده يعني، فتلاقيها دي دايما حاجه من فوق الفوكال كوردز و doesn't persist، يعني بتبقى حاجه بسيطه وتروح لحالها، و not mixed with sputum لانها مش جايه من تحت، مش جايه من lower respiratory tract، و obvious cause found on ENT examination. يعني دكتور الانف واذن لو بس فتح بقه كده هيلاقي ده انت عندك في حته ازاز او شوكه سمكه واقفه في زورك هي اللي جايبه لك الدم ده. والتشست ري نورمال لان الاكس راي التشست ما فيهاش حاجه، التشست اكس راي. دي بقى المهمه، الفرق ما بين الهيماتيمسيس والهيموبتيسيس. هيموبتيسيس كافينج بلاد، هيماتيمسيس فوميتنج بلاد. يجي لك عيان هيستوري هيماتيمسيس او يجي لك عيان هيستوري هيموبتيسيس، تاخد الهيستوري بتاعتك عادي جدا. اونست كورس ديوريشن، وات انكريز وات ديكريز، وبما انك انت بقى بتتكلم على دم فهتتكلم على الاماونت والكالر والاودر بتاعته وبلا بلا بلا الى اخره.
وتجي لك الدكتوره تقول لك يا دكتور خدت الهيستوري؟ اه. خدت، يقول لي اناليسيس كده تقوله لها يجيبها، تقول لك طب انت على اي اساس قلت ان ده هيموبتسيس؟ مش جايز يطلع هيماتيمسيس؟ تسمع لها الجدول. هو الواحد بيرجع دم او بيكح دم في الحالتين انا شايف دم طالع من بقه، افرقها ازاي؟ الكافينج بلاد بتلاقيه برايت ريد، لونه احمر فاقع. الفوميتنج بلاد اللي هو الهيماتيمسيس براونش ريد، لونه بني شويه، ومي كونتين فود بارتكلز. انما الهيموبتيسيس بيبقى فروثي ابيرنس لانه جاي من اللنج، فتلاقيه مختلط بهواء اير. الهيموبتيسيس هتلاقيه غالبا قبله كحه، قعد يكح يكح وبعدين كح مره بدم. الهيماتيمسيس قبلها نوزيا او فوميتنج، كان بيرجع وفجاه الترجيع قلب بدم كده يعني. الهيموبتيسيس فولود باي بلاد تنجد سبيوتم، ساعات بقى يقعد يتف سبيوتم في دم. الهيماتيمسيس فولود باي ميلينا. ايه الميلينا دي؟ دارك تاري ستول، الستول بتاعه بيبقى لونه احمر، سوري، بيبقى لونه اسود اسود غامق جدا. والهيموبتيسيس سببها تشيست ديزيز، الهيماتيمسيس سببها جي اي تي ديزيز. عايز بس اشرح لك حاجه، احنا قلنا الهيموبتيسيس بيبقى غالبا سببه ايه؟ lower respiratory tract injury. الهيماتيمسيس سببها ايه؟ العكس، upper GI injury. upper مش lower. ليه؟ انت عندك ادي كده الاسوفاجس، ستومك، والستومك نازله على انتستين، وبعد كده انا ده بخش على الكولون لغايه اخر الاستومك، ده انا بسميه upper GI، وتحت الاستومك بسميه lower GI. لو انا عندي نزيف في الابر جي اي، النزيف الدم ده هيخش من مكان، ولا نفترض في الاسوفاج هينزل على الاستومك، صح؟ فالدم بيتكسر في الاستومك، عشان كده ترجيع العيان لما العيان هيفومت دم لونه براونش، لان الدم ده اتهضم. طب جزء من الدم هيكمل على الانتستين ثم الكولون ثم هيخرج في الستول، فهو الدم ده هو خارج من الستول هو خارج دم مهضوم، تمام؟ فعشان كده تلاقي الدم المهضوم ده لونه اسود، عشان كده بيبقى عنده ميلينا. انما عكس الميلينا في حاجه اسمها bleeding per rectum. ايه بقى البليدنج بير rectum ده؟ واحد بينزل دم من الريكتم. طب افرقها ازاي عن الميلينا؟ الميلينا ستول لونه اسود لان جواها digested blood. البليدنج بير rectum ممكن يكون واحد عنده بواسير مثلا، واحد عنده شرخ في الريكتم، الحاجات دي كلها هتنزل دم فريش. كده احنا خلصنا الثلاثه سيمتومز دول، ودي محاضره مهمه جدا جدا عشان النظري وعشان العملي كمان.